الصحفي السيد قران، وهذا هو جزء منا في انتظار الانتقال إلى الميكس زون لمقابلة اللاعبين إذا أمكن. تفضل تبي نرد على سؤاله ولا على كلامه ولا نتكلم لك عن أحداث الشوط الثاني خاصة؟ نتحدث عن أحداث الشوط الثاني. احنا نقول إنه المنتخب اليوم يعني لو لعب يومين ثلاثة بهالأسلوب هذا ما راح يسوي شيء، مثل ما قال الأخ جاسم. الاستراتيجية معدومة، ما في شيء يوحي على أن الفريق عنده امتلاكه للكورة ممكن يسجل. ليش؟ لأن أول شيء التكوم في نص الملعب، الإصرار على الاختراق من نص الملعب، عدم تحرك الأظهرة الجنب بصورة واضحة صريحة. يعني لا منصور الحربي عكس كورة كورتين ثلاثة أربع في ظل تراجع الكويت وتركوا لهم مساحة كبيرة وقالوا لهم تقدموا. ما كان هناك فيه تعاون في الأطراف بحيث أن واحد يلعب ويلف خلفه ويلعب له وهذا يعكس وتصدم الكرة في المدافع، المهاجم يسبق المدافع ويسجل. ما صار بتاتا. تيسير شات شوتين جولين، الحظ لم يخدم. سالم الدوسري شات ورده الحارس. هذه تقريبا أخطر ثلاث كرات. تفضل يا ناصر. خالد، شكرا لك ناصر الفضلي، تفضل. بالرغم من هذا الضغط وهذا الاستحواذ إلا أن ارتداد الكرات الكويتية كانت تشكل علينا خطورة عظيمة جدا. هدف كان ممكن يولج مرمانا وينهي جميع الآمال اللي حق يوسف ناصر، وكمله فهد العنزي في الشبك. الكويت كل كورة يخطفونها من عندنا تسجل خطورة. كل كورة احنا نبنيها تاخذ وقت ثم تنتهي على أقدام المدافعين أو في رؤوسهم أو في يد الحارس. ما يعني لم تكن هناك فيها تهديفات من خارج منطقة 18، لم يكن هناك استغلال الأطراف بشكل جيد. يعني احنا نحمل المسؤولية اللاعبين المدرب انه ما صنع استراتيجية لسنة وشوي، ما صنع استراتيجية واضحة تبين شخصية المنتخب من خلال العناصر اللي عنده ومن خلال أفكاره واستراتيجياته ومن خلال يعني الأسلوب اللي جايبه معاه من الخارج. هو جاي من الخارج شو جايب معاه اللعب اللي كرة من اليسار لليمين من اليمين لليسار رايحة جاية ولا لها نتيجة. احنا كنا نعتقد أن هناك في كرة اسمها هولندية، على الأقل درب في أسبانيا، ممكن نقول هذه كرات أسبانية. ما شفنا لا أسبانية لا هولندية ولا حتى سريلانكية. اللعب يعني كذا ما كان واضح، والاستراتيجية ما هي واضحة، والتعليمات حقتها ما هي واضحة. يمكن يعني بعض المحاولات من بعض اللاعبين لن نذكر الأسماء لا يقولون إنه والله يتعمد ذكر أسماء بالقدح والمدح، لكن نقول إنه اللاعبين اليوم ما أضافوا شيء أبدا. وهو ريكارد ما أضاف شيء للكرة السعودية، مع احترامي له وتقديري لتاريخه كلاعب وتاريخه كمدرب. لا يقولون هذه إفرازات خسارة، لا. نتكلم ويتكلمون الناس من زمان أنه يفترض مدرب جاي يجب أن تكون له شخصية. جانا زقالو صنع شخصية للمنتخب، جانا منيلي صنع شخصية حتى وإن خسروا حتى وإن لم يحققوا الكرة السعودية شيء، لكن كارلوس جاء صنع شخصية للمنتخب والكل يتذكر الأمر هذا. فبالتالي احنا كنا ننتظر انه هذه دورة خليج. والزياني جاء برضه وصنع لنا شخصية وحقق لنا بطولات من فضل الله. ولكن اقول ان الجميع يتحمل المسؤولية، المدرب يتحمل المسؤولية، اللاعبين يتحمل المسؤولية. عزاءنا، وهذا يعني آسف إني أقوله، عزاءنا أنه لاعبين إن شاء الله يرجعون للدوري ويثري الدوري بمستوياتهم أفضل مما قدموه في الدورة هذه. كابتن، أنت حملت المدرب والجهاز الفني واللاعبين بعد احنا نحمل نفسنا هنا. ليش ما لا معلش بعض يعني أنا أشوف أنا على تواصل كبير مع الجمهور السعودي، والجمهور السعودي دائما يقول لك الإعلام أيضا سبب رئيسي، بل أن حتى ريكارد في فترة من فترات كان الإعلام السعودي. ليش الإعلام السعودي يقول لك أنا ما عن في كلامي مش الكل، ولكن يقول لك هناك بعض الإعلاميين أو بعض الجهات الإعلامية هي من تسيء اللاعبين
او السبب الاول في تراجع المستوى هو الاعلام؟ لا يعني هو الاعلام قوي بالتالي اكيد مؤثر. يا اخوي ما نبي لا نكسب ولا نخسر الاعلام، اقول لك بكل امانه. انا قلت ما عملت. الاعلام موجود في كل دوله، موجود في كل مكان، موجود حاضر في جميع الدورات، في دوري كل الدول يتكلم ويتحدثون عن اللاعبين، يتحدثون عن المدربين، يتحدثون، ولكن في نهايه المطاف الاعلام اذا وجد نتائج ايجابيه ووجد بطولات ووجد نتائج جيده، اعتقد لما يتكلم احنا نقول له كذاب، لما يفتري نقول له كذاب. ولكن الاعلام لما يجد لخبطه ويجد نتائج سيئه ويجد لاعبين لا يحققون طموحاته ويجد انه مدرب ما يحقق طموحاته، اكيد بيتكلم. احنا بنقول له بعد اخرس لا تتكلم، ما يصير، خليه يتكلم. واحيانا ممكن اللي يستاهل مدح يمدح، واللي يستاهل الذم ينذم. احنا هذا مدرب منتخب ما نعطيه